أهلا وسهلا بيكم في حلقة جديدة من لنفسي أولا. أنا مي، وفي حلقتنا النهاردة هنتكلم عن حاجة بنغفل عنها كتير لكن ليها تأثير كبير على حياتنا، إنك تهتمي بنفسك وتكوني سبورت لنفسك. كتير مننا بيشيل هم الشغل أو الدراسة أو مشاكل الحياة لدرجة إننا بننسى إننا محتاجين ندي وقت لنفسنا. صحيح إن كلنا بنحب نساعد غيرنا ونكون موجودين ليهم، لكن لما بنوقف شوية ونسأل نفسنا إيه رأيي أنا في نفسي، بنكتشف إنه مهم جدا نكون سبورت لأنفسنا أكتر من كده شوية. النهاردة هنتكلم عن ازاي تخلي نفسك أولا، ازاي تهتمي بيكي، وازاي تخلي كل يوم فرصة جديدة علشان تكوني أفضل نسخة من نفسك. يلا بينا نبدأ. في البداية لازم نفهم حاجة بسيطة، إن الاهتمام بالنفس مش رفاهية، دي حاجة ضرورية. كتير مننا بيشيل عبء الحياة اليومية، بيحاول يلبي احتياجات الناس اللي حواليه، وفي نفس الوقت ننسى إننا لازم نهتم بنفسنا علشان نقدر نكمل ونكون في أفضل حال. زي لما يكون عندك بطارية موبايل وكل ما تحاولي تستخدميه بتلاقيه بيخلص لحد ما في الآخر الموبايل يبطل يشتغل خالص. لو مفيش شحن مفيش شغل. نفس الشيء بالنسبة ليكي، لو ما اهتمتيش بنفسك وراحتك مش هتقدري تكوني فعالة في حياتك اليومية. مش أنانية منك على فكرة انك لما تهتمي بنفسك شوية. كتير بنحس ان الاهتمام بالنفس ممكن يخلينا أنانيين أو بنشيل ذنب لو أخدنا وقت لنفسنا، بس خليني أقولك حاجة، انتي مش أنانية، العكس هو اللي صحيح. لو ما اهتمتيش بنفسك مين هيهتم بيكي؟ وده مش معناه انك تبعدي عن الناس، لا بالعكس، لما تكوني مرتاحة وسعيدة ومبسوطة في حياتك هتكوني أكتر قدرة على العطاء، هتقدري تبقي بخير، هتبقي دعم ليكي وللي حواليكي، لأنك لو مش مليانة طاقة مش هتعرفي تنجحي أو حتى تساعدي غيرك. خدي وقت لنفسك، اعرفي ان الحياة دي سريعة وكل حاجة في الدنيا بتحتاج لوقت، لكن لازم تدركي انك لو مخصصتيش وقت لنفسك هتلاقي نفسك دايما مستنزفة. حتى لو مفيش حاجة ظاهرة، ممكن تبدأي بحاجة بسيطة زي 10 دقايق في اليوم لنفسك. لو كنتي بتحبي القراية افتحي كتابك المفضل، لو بتحبي تشربي شاي او تشربي قهوة خدي وقت كده في الجلوس مع نفسك. لو بتحبي تستمتعي بالموسيقى الهادية خدي لحظة استرخاء. اهم حاجة هنا انك تدركي ان ده مش طرف او هدر للوقت، ده ضروري عشان تكوني في افضل حال. عايزة اقولك كمان ان انت لازم تكوني سبورت لنفسك. سبورت لنفسك يعني بمعنى انك تشجعي نفسك زي ما بتشجعي غيرك. كل يوم هيبقى عندك تحديات، بس لما تكوني سبورت لنفسك هتقدري تتعاملي مع المواقف الصعبة. زي لما يكون عندك هدف او حلم وفي ناس بتقولك انك مش هتقدري توصلي، او في اوقات بتحسي انك هتتعبي او مش قادرة انك تكملي. في اللحظات دي خليكي سبورت ليكي، قولي لنفسك انا قوية، انا قادرة، انا هقدر اكمل. لما تقرري كلام ايجابي ده لنفسك هتلاحظي انك بتطلعي لمكان اعلى. كتير مننا عارفين ان العلاقات بتأثر على الحالة النفسية، الناس اللي حواليكي ليهم تأثير كبير على حالتك، مش بس في الشغل على فكرة او العيلة، لأ ده كمان الأصدقاء. خليكي دايما محاطة بأشخاص بيشجعوكي وبيحبوا مصلحتك. الناس اللي بيجذبوا طاقتك الإيجابية هيساعدوكي تكوني أفضل، خصوصا في الأوقات الصعبة. خلي عندك كده فلاتر في حياتك. لو في ناس بيستهلكوا طاقتك أو بيخليكي تشعري بالإحباط حاولي تبعدي عنهم، أو على الأقل تحددي الوقت اللي هتقضي فيه معاهم. عايزة أقولك كمان ان انت العناية بالجسم والعقل مع بعض ده مش معناه انك لازم تبقي في الجيم 24 ساعة، لكن لازم تدي لجسمك الراحة اللي بيحتاجها. الحركة البسيطة زي المشي، التمارين الخفيفة، او حتى الرقص على فكرة. لو كده خصصنا 10 دقايق رقص على اغنيتنا المفضلة، دي كلها حاجات بتخلي جسمك في حالة كويسة وبتخلي عقلك كمان يرتاح. اما بقى بالنسبة للعقل فالعناية بيه مش اقل اهمية. جربي تخصصي وقت كده للتأمل او حتى الاسترخاء في مكان هادي. فكري في اللحظات اللي بتنسي فيها كل شيء وتحسي فيها براحة نفسية. لما تهتمي بعقلك زي ما بتهتمي بجسمك هتلاحظي الفرق في طاقتك. خلي عندك توازن بين الحياة الشخصية والعمل. الحياة اليومية بتجري بسرعة وكل واحد فينا عنده حاجات كتير يعملها،
لكن لازم نكون واعيين ان التوازن بين حياتنا الشخصية والشغل مهم جدا. لو كل يوم هنتعب في الشغل ومفيش وقت للراحة او لنفسك، ده هيأثر على حياتك كلها. حاولي تقسمي وقتك، خلي عندك فترات راحة كده مهما كان حجم الشغل، ولما تكوني قادرة على تخصيص وقت لنفسك هتلاحظي انك اكتر انتاجية، وعقلك هيفكر بشكل افضل، وهتعرفي ان انت تشتغلي وقت اطول، وهتعرفي ان انت تدي، وهتعرفي كمان ان انت تبقي داعم للناس اللي حواليكي، وشغلك هيطلع بصورة حلوة قوي. على عكس لما نكون بقى احنا تعبانين وزهقانين وقرفانين وعمالين شغالين في دوامة من الشغل لدروس العيال، لو احنا لسه يعني لو احنا عندنا اولاد يعني لتمارينهم، نيجي من التمارين نعمل بقى الغدا، نتغديهم، نحميهم، ننيمهم. كل الحاجات دي عجلة انتي راكباها وعمالة تدوري حوالين نفسك وحوالين الناس اللي حواليكي، ومش لاقية وقت لنفسك. لازم كل الناس اللي في الدنيا بجد تعمل لنفسها وقت. احنا هنعيش امتى؟ احنا مش هنعيش كل يوم. انت هتفضلي تجري وتروحي وتيجي، وفي وقت كده هتقعدي فيه، واول ما تيجي تبصي لنفسك هتحسي ان انت كبرتي، مبقاش فيه اصلا وقت. وعايزه اقولك على حاجه كمان، نصيحه مني ليكي، انك لو عودتي اللي حواليكي انك دايما انت اللي بتدي، وعمرك ما بتاخدي ولا تطلبي ولا حتى تشتكي، هم هيتعودوا على كده. ويوم ما تيجي تشتكي او تقولي لهم انا عايزه، هيحسوا ان ده عبء عليهم هم. دي اول مرة تطلب، هي من امتى بتطلب؟ هو من امتى في حاجة بتتغير؟ ولو جيتي غيرت روتين يومك معاهم، هم هيتضايقوا وهيزعلوا، لان انتي بالنسبة لهم بقيتي حق مكتسب. لا، انا لازم اعمل فاصل واعمل ستوب، واعرف الناس اللي حواليا كلهم ان انا بني ادمة. سواء بقى كنت انتي متجوزة وعندك اولاد، او كنت لسه قاعدة في بيت باباكي، لازم كل الناس اللي حواليكي تعرف ان انتي مش عايشة في صراع، احنا مش بنتخانق، احنا مش داخلين خناقة. احنا لازم يبقى فيه وقت لنفسنا احنا. انا مش دايما هبقى في الشغل، انا مش دايما هبقى مركزة في الشغل بس، انا لا، انا ليا حياتي. انا مش دايما 24 ساعة هبقى في الشغل، انا ليا برضو وقتي. انا مبقاش خلاص انا وقت الشغل هخصصه للشغل، واول ما اخرج من الشغل انا هكنسل اي حاجة ليها علاقة بالشغل. مفيش بقى مكالمات، مفيش موبايلات، خلاص بدال انا اديت الشغل وقته بره الشغل، فانا بره الشغل. اروح البيت ادي وقت لاهلي، ان انا اقعد معاهم، نتكلم شوية، نحكي على اللي حصل النهاردة في اليوم، وبعد كده افصل بقى، محدش يكلمني في اي حاجة تانية، انا الوقت اللي جاي كله بتاعي انا. في وقت للاولاد بديهم، احنا مثلا متجوزين، عندنا اولاد، خلصنا اليوم بتاعنا، انا مش لازم ارجع من المدرسة، مش لازم انا اللي احميهم، لازم هم يعتمدوا على نفسهم. اعمل الغدا هم هياكلوا وهينضفوا وراهم، مش لازم انا اللي اعمل الحاجات دي. احنا بني ادمين، احنا مش لازم نفضل دايرين كده في ساقية وعمالين ندي للي حوالينا وسايبين نفسنا ما بنسألش عليها. في النهاية كده عايزة بس ادي نصيحة، المهم انك تدي لنفسك الاولوية، كوني صبرت لنفسك، وافتكري انك مش لوحدك في الرحلة دي، كلنا بنمر بلحظات صعبة، لكن لما تهتمي بنفسك هتقدري على تخطي اي تحدي. افتكري دايما انك مش انانية، لو اهتميتي بنفسك انت قوية، وليك القدرة على انك تكوني افضل نسخة من نفسك. خدي وقتك، استمتعي بكل لحظة، كوني دايما داعمة لنفسك. شكرا ليكم، واتمنى ليكم يوم مليان بالطاقة الإيجابية. ما تنسوش تتابعوني في الحلقات اللي جاية من نفسي أولا. هستنى منكم تكتبوا في الكومنتات ايه الحاجة اللي انتي عملتيها في يومك او غيرتيها في يومك ولقيتي منها انها تديكي طاقة إيجابية. ما تنسوش كمان تشيروا الفيديو لاصحابكم عشان الكل يستفيد. وهستنى منكم ان شاء تكتبوا لي في الكومنت كده عايزين الحلقة اللي جاية اتكلم عن ايه. باي باي، اشوفكم في حلقة جديدة.